السلام عليكم. اهلا بيكم في جيزل هاند ميد مع ريم. النهارده ان شاء الله هنشتغل شنطه كروشيه. هنشرح خطواتها بالتفصيل. هبتدي معاكم بالخامات. هستخدم 600 جرام خيط مكرميه فرنسي على فتلتين. عشان اسهل على نفسي الشغل هلف البكرتين مع بعض بالشكل ده واخليهم كوره. ده هيسهل عليا الشغل جدا. هستخدم معاه ابره الومنيوم 4 مللي. هحتاج علامات 8 علامات. هحتاج حلقات سهلة الفتح وقفل مغناطيس. هستخدم معاها الايد الجلد. الايد دي منتشرة جدا في الفترة الأخيرة، تقريبا موجودة في كل المحلات والأونلاين ستورز. وهحتاج مزورة. هبتدي بعقدة بداية وهشتغل 168 سلسلة. وانا بشتغل السلسلة هحط علامات على السلاسل رقم 56 و57 و112 و113. وصلت للسلسلة رقم 56 و57. هحط فيهم علامات. وصلت الغرز رقم 112 و113. هحط فيهم علامات. العلامات دي هتسهل عليا تجميع الشنطة. هكمل لحد ما اوصل ل168 سلسلة. بعد ما اشتغلت ال168 سلسلة وحطيت علامات على غرزة رقم 56 و57 و112 و113، هبتدي في السطر الأول. هرتفع سلسلتين وهقلب الشغل. هشتغل في الحلقات الخلفية. هنا الحلقات دي بتخلي الشغل متماسك ومفيهوش فراغات. هعمل أول غرزة نص عمود. هلف الخيط على الإبرة. هفوت الأول أول واحدة والتانية وهدخل في التالتة. هسحب خيط. بقى معايا 3 سلاسل على الإبرة. هسحب خيط وأعدي من التلاتة مع بعض. تاني غرزة هتكون غرزة منزلقة. مجرد اني بسحب الخيط بس. هكرر الغرزتين دول لآخر السطر. غرزة نص عمود وغرزة منزلقة.
وصلت لاخر السطر الاول، غرزة نص عمود، هقفل السطر بغرزة منزلقة. دلوقتي كل السطور اللي جاية هتبقى عبارة عن تكرار للسطر الأول. هفضل أعيده لحد ما يبقى عندي مستطيل، عرض المستطيل ده قد الطول 3 مرات بالمزورة بالسنتي، بمعنى إني هقيس السطر ده بالمزورة، والرقم اللي هيطلع لي هقسمه على 3. طبعا المقاس بالمزورة هيفرق بين كل واحدة والتانية حسب شدة ايدها، فاحنا هنقيسه وايا كان الرقم اللي هيطلع هنقسمه على 3. معايا تقريبا 102 سنتي، هقسم 102 على 3 هيبقى 34 سنتي. يعني انا هفضل اكرر السطر ده لحد ما يوصل معايا الطول ل 34 سنتي. وهي دي ظبطة الشنطة، ان العرض يكون قد الطول 3 مرات. هشتغل المستطيل بتاعي لحد ما اخلصه ونرجع نكمل بقية الشنطة. ده شكل المستطيل بعد ما خلصته. بالمزورة مقاسه العرض كده 102 سنتي والطول هنا 34 سنتي. دي الماركرز اللي كنت حطاها في اول سطر، حطيت زيهم في اخر سطر في نفس اماكن الغرز. لو نلاحظ ان العلامات دي قسمت لي المستطيل ل3 مربعات قد بعض بالظبط. ممكن لو طبقناه كده بالشكل ده هنلاقي ان المستطيل عامل 3 مربعات. هبتدي دلوقتي اجمع الشنطة. هاخد الجزء اللي هنا اللي على الطرف وهتنيه على المربع اللي في النص. عندي مربع اللي على الطرف ومربع اللي في النص. عشان اجمع المستطيل مع بعضه، الغرزتين اللي فيهم العلامات هدخل الابرة في غرزة منهم وهدخلها تاني في الغرزة اللي جنبها. يعني انا عايزة على الابرة يبقى عندي الغرزتين اللي فيهم علامات بالشكل ده. دي اول غرزة اهي العلامة بتاعتها، والغرزة التانية اهي. وهبتدي اشتغل غرز حشو بالطول لحد ما اخلص المربعين مع بعض. هدخل الخيط واطلعه من الغرزتين. عديت الخيط من الغرزتين. هاخد سلسلة الغرز اللي بعديها تاني غرزة، وناخد بالنا لان غرزة المنزلقة غالبا بتبقى ضيقة شوية فممكن نفوتها وما نشوفهاش، فناخد بالنا ما نعديش الغرز. هدخل هنا في تاني غرزة من المربع ده مع تاني غرزة من المربع التاني. كده بقى عندي اول غرزتين مع بعض، تاني غرزتين. هشتغل غرز حشو هسحب الخيط من الغرزتين هدخل تالت غرزة مع تالت غرزة. الاتنين معايا على الإبرة وهشتغل حشو وهكرر لحد آخر السطر لما الاقي مربعين اتخيطوا في بعض.
بعد ما خلصت خياطة الجزئية دي وصلت للآخر وقطعت الخيط، همسك بقية المربع هبعده كده شوية، وهاخد المربع التالت اللي لسه ما اتعاملتش معاه خالص، هحطه عليهم كده، وهخيط الجزء ده بنفس الطريقة اللي عملتها في الناحية التانية. تاني ربطت مربعين ببعض وخيطتهم من الناحية دي، هاخد بقية المربع الأول وأبعده، وهاخد المربع اللي لسه ما اتعاملتش معاه خالص هتنيه فوقيهم، وهخيط الجزء ده بنفس الطريقة اللي خيطت بيها الناحية التانية. مكان الغرزتين الاتنين ماركرز هدخل الإبرة في أول غرزة، وهدخلها في الغرزة التانية، بقى عندي الغرزتين اللي فيهم ماركرز الاتنين على الإبرة. هشيل الماركرز عشان الغرزتين على الإبرة. هدخل الخيط هعديه من الغرزتين، هاخد سلسلة وهشتغل حشو في كل غرزتين قصاد بعض لحد ما اخلص السطر. دلوقتي بعد ما خلصت الجزء التاني بنفس الطريقة وربطت المربعين في بعض، شلت الماركرز لاني خلاص ما بقتش محتاجاهم. كده تقريبا الشنطة خلصت. همسك الجزئين دول وهفتح الشنطة بالشكل ده. ده بقى شكل الشنطة عندي. مقاس الشنطة النهائي عندي هنا 47 سنتي، والطول برضو 47 سنتي. دلوقتي هركب الايد. طبعا مش حابة اني اركب الجنش على طول في الخيط، فهعمل جزء صغير زي ده وهخيطه في الشنطة، وفي الجزء ده هركب حلقة سهلة الفتح. نشوف الجزء ده هنعمله ازاي. هبتدي بعقدة بداية وهعمل 17 سلسلة
17 هرتفع سلسلة وهشتغل في الحلقات اللي في الخلف. هسيب اول واحدة وهدخل في التانية، هشتغل غرز حشو في السطر كله. عملت 17 سلسلة، هرتفع سلسلة وهشتغل حشو في كل الغرز، سطر تاني وسطر تالت. بعد ما اشتغلت 3 سطور حشو هرتفع سلسلة وهشتغل في الفراغات اللي بين السطور. هنا ده اول فراغ، هعمل حشو، تاني فراغ هعمل حشو، اول غرزة في السطر هعمل فيها تزايد غرزتين حشو. بقية السطر هشتغله غرز حشو فردي. اخر غرزة في السطر هعمل فيها تزايد غرزتين حشو. وهشتغل في نفس الفراغات اللي بين السطور. اول غرزة في السطر هعمل فيها تزايد غرزتين حشو. وهكمل باقي السطر غرز حشو فردي. اخر غرزة في السطر هشتغل فيها غرزة واحدة، وهعمل منزلقة في اول غرزة عملتها. ده الارتفاع ودي اول غرزة عملتها. لو خايفين نتوه ممكن نعلم اول غرزة بماركر واحنا بنشتغل. هقطع الخيط واشيل الخيوط الزيادة. هنضف الخيوط الزيادة وهعمل قطعة تانية زي دي بالظبط. بعد ما عملت القطعة اللي هشبك بيها الايد في الشنطة هعلم فيها غرز رقم 6. هعد 1 2 3 4 5 وهعلم الغرزة السادسة من الناحيتين. وهاجي هنا
هحاول اخليها في النص قد ما اقدر. هعد قدام برضو 6 غرز، 1 2 3 4 5 6. الماركر اللي حطيته هعديه من الشنطة، الخيط بتاع الشنطة، ومن الغرزة رقم 6 في الجزء اللي قدام، وهعمل نفس الكلام في الناحية التانية. هعديه من الخيط بتاع الشنطة، ومن الغرزة رقم 6. وعشان وانا بربطها اطمن انها ما تتحركش، هربطها من قدام برضو، كده ثبتها. هبتدي دلوقتي اربطها بغرزة منزلقة. ممكن نربطها بإبرة التنظيف بخياطة عادية، بس طبعا المنزلقة بتكون محكمة اكتر وما بتوسعش بسهولة. معايا خيط، هدخل الإبرة بتاعتي في الغرزة اللي فيها الماركر، دي الغرزة عشان الماركر مضيق، وهعدي الإبرة من الخيط بتاع الشنطة، وهطلعها من نفس الغرزة اللي فيها الماركر في الظهر. هسحب خيط هدخل في الغرزة اللي جنبها وهكرر نفس اللي عملته. هعدي من الخيط بتاع الشنطة وهطلع من تاني غرزة. ممكن اعقد الخيط قبل ما اشتغل. هسحب خيط وهعمل منزلقة. الغرزة اللي بعدها وهكمل لحد ما اخيط كل الجزء. بحاول قد ما اقدر الجزء ده يكون متخيط كويس قوي، لان تقل الشنطة هيكون متركز على الجزء ده.
بتأكد اني بدخل من نفس الغرزة. في من الجزء ده بيكون جلد، طبعا خياطته بتكون اسهل، لكن انا ملقتش نفس اللون. هقطع الخيط. ده شكلها بعد ما ركبت. هركب الحلقة سهلة الفتح. بالشكل ده. وهربط ايد الشنطة. هشتغل القطعة التانية بنفس الطريقة. هنضف الخيوط الزيادة ونرجع نكمل. ده شكل الشنطة بعد ما خلصت. ركبت علامة الهاند ميد والقفل المغناطيس. الشنطة من جوه مساحتها كبيرة، شنطة عملية مناسبة جدا للكلية. يا رب يكون الشرح عجبكم وقدرت اوصل لكم المعلومة بطريقة بسيطة. لو في اي جزئية مش واضحة يا ريت تسيبولي اسئلتكم في الكومنتس وباذن الله ارد عليها. واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. باي باي.